السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. شاهدوا ردة فعل ليبي على تمور دقلة نور الجزائرية، تابعوا معنا هذا الفيديو. وكيلنا في الجزائر غادي يعرفوه اهل الجزائر كلها وتعرف ليبيا بالكامل. تمور سوف شتله ونخله حاجتين، الكرموس الاول ودقله نور الثانية. تعالوا شوفوا شنو هدافنا سوف اليوم. تعالوا ذكر الله واجد، ربي يبارك ربي يبارك ربي يبارك ربي يبارك. صر نقرك وكمل طريقك بس. زيد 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 وريك. سكر الاول، نفتح الثاني، سكر الثاني، نفتح الملف الثالث، سكر الثالث، نفتح الرابع. احلى تحية لاهل الجزائر، ورانا خاوه خاوه يا صاحبي.